شنو داروا اختي؟ ودار لي بالصحة والعمر. مشاو اختي عند داك الباكستاني، ضربوا الكلاهي وتموا جايين. قال لك اختي ما تفاهموا، ما حطوا اليد في اليد. قال لك حتى واحد ما عجبو هضره الاخر. قال لي اختي مول طاكسي ديتهم حتى لعند الباكستاني ودخلتهم. الباكستاني ضرب الكرافاطه وال costume، قال لي انا اللي غنحل لكم هذا المشكل. حط لهم جوج كراسة، جلس الحبيب وجلس هذاك السلقوط face à face. قال لهم دابا تفاهموا، الله يعطيكم السر، الاقتصاد العالمي راه ينهار. حكا راه البنك الدولية راه قالت لك حكا راه 13% هبطات داكشي تاع الاقتصاد الدولي. دبرنا عليها، غادي كلشي وكيطلع، لا من الالومنيوم لا من البترول والغاز لا من داكشي تاع الملاحة والصيد البحري. قال لك كلشي حابس. ايوا قال لك لا ما تخرجوا اليوم من هذا البيرو. قال لهم تتفاهموا. ناض هذاك السلقوط قال لي انا ما عنديش مشكل، انا عندي حتى شي اشكال، غدا نحل لكم هذاك المضيق تاع خرموز، ولكن اسيدي عندي شروط وبغيت الضمانات تكون كاملة. هو يقول ليه الباكستاني صافي عزيز قول لنا شنو هما الشروط. قال لهم لا الشرط الاول والاول والله، قال لهم كل واحد يبقى في بلاصتو وتا حد ما عنده الحق يهضر على الاخر، ولا تجيو ديروا عليا الشوره وتقولوا لي حنا هو الكبير وما عرفت شنو. انا اللي بغيت نديرها نديرها، بغيت ندير هذاك الشيء تاع النووي نديرو، بغيت ندير داك الشيء تاع التفرقيع نديرو، اللي بغيت نديرو نديرو، ماشي سوقكم. قال لك هو ينقز الحبيب، قال لي هي هو هي هذيك، حنا غنجلسوا نتفرجوا حتى الراي وحتى الشوار. والشرط الثاني قال لهم ما عليا حسابات ما عليا صداعات، ما تجيوش عندي تبداو تقولوا لي حق العقوبات عليك وعلى صحابك وعلى ولادك، داكشي تاع العقوبات حيدوه. او قال لهم انا والمنطقة انا هو نكون ربهم الاعلى، ندير اللي بغيت، انا نهضر وهما يسمعوا. كيهضر على مولات المخوار والطيابه وديك عيشه البحرية. قال لهم ومن بعد تحيدوا عليا القواعد ديالكم ديال الحبيب، تحيدوا من الشرق الاوسط، ما يبقى حتى شي قاعدة كدور. ومن بعد الحدود ديالي حتى واحد ما يقرب ليها. الحدود ديالي شناهي؟ انا لا عندك لبنان، عندك اليمن، عندك العراق، وعندك سوريا، ودوي معاه. هو ينوض الحبيب قلب ديك الطابله، قال لي هو راه ولات خطبه ولا مع الدهاز ولا مع ما بقاوش شروط. منين انت اخويا باغي تشد المنطقة كاملة، الحدود ديالك ولات في العراق ولات في سوريا ولات في لبنان وفلات ما عرفت فين. يقول لي باغي دير الشرق الاوسط في كرشك وصافي. هو عرفتي اش غدير؟ قال ليه بلا ما تحل ليا داك تاع هرمز، ما تحلو ما يحلك، انا اللي غنسدو. دابا هو مشى عندو باش يحلو، صدق الاخر قال ليه الشروط، قال لي عرفتي اش غدير؟ هو انت كنتي باغي تحلو وانا ما غنحلوش، غنعاود نسدو. هو قال لك انا البارح راه صيفط لهم داكشي ديال البحرية، هذاك ديال الباطويات تاع الحبس تاع داكشي تاع الحرب، صيفطوا لهم تما. قال لك حيت دابا هي السلقوط كان كيخرج غير السلعة ديالو من داك المضيق هرمز، والشي الاخر ما كيخليهمش يدوزو. راه دابا قال لك راهم راه مشاو ليه تما داكشي تاع البحرية وراه حبسوا عليه حتى هو، ما بقى يدخل ما بقى يخرج. من الاخر الشروط كثيرة وما كاين حل، واللي دبر عليها راهم حنا المواطنين. وقال لك اسكع سكتي، الا بقى هادشي مكمل التليفونات ما غيبقاوش. قال لك حكا داكشي ديال الطوموبيلات تاع l'électricité، قال لك تما ما غيبقاوش، حيت هما كيجيبوا داك الالومنيوم وكيجيبوا داك الشيء كيجيبوه من هوك من عندهم، من داكشي تاع خرموز، داكشي تاع الاسمده تاع الخضرة وتاع الفواكه، قال لك تما الاغلبية كيجي من هكا. المهم اختي من الاخر الا ما تفاهموش راه غتلقايني انا في تيك توك بارك عليهم كبيسو كبيسو زرافة وغندير فيها فقيها، وهادشي اللي عطا الله ونبي رسول الله.